السلام اخوان، نتمنى كلكم بخير وكلشي هذاك. اليوم واحد الفيديو اللي بزاف ديال بزاف معليك تتبع معنا الفيديو حتى النهايه. حاجة اخرى، ما ننساش دير لنا abonner، abonner تما abonner. وبغينا في هذا الفيديو نوصلوا 10,000 مشاهده، ممكن او لا غير ممكن. فيديوهات ما كيفوتناش فوق 1000 ما كيفوتوهاش. نتمنى هذا الفيديو يوصل ل 10,000 مشاهده كيف ما قلنا. وباش غيوصل ليها، يعني شفتيني دابا، شفتيني كتشوفني دابا، دير like، ما خسرت حتى حاجه. دير like وخلي تعليق، قول لي انا شفتك، صافي. شوف، انا الصراحة بقى فيا السيد برقادي، والله الا كيبقى بقى فيا ديال بصح. السيد خرج يحتفل في حاله فحال كاع الناس، حتى جا واحد من اللور كيصرفق فيه، تطير ليه المضاطر ديالو، ما plan ما توزع. شوف، واو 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 واو، طير ليه المضاضر من عينيها صاحبي، حشومه وما plan ش وما توزع. يعني هذه كتسمى حقره، وحقره ديال بصح. انسان غادي خارج كيحتفل وتجي وتضربو بحال هكاك، واخا يكون ما شنو اللي داير. حاجة اخرى، نحلو واحد القوس، يعني هاد الايامات ولينا كنلقاو بزاف ديال الناس كيلوحوا شي فيديوهات ديال الناس اللي كيديروا هذوك اللايفات، تخسر الهضرة صاحبي بالعلالي. المشكل انت كتبلوكي هذيك الناس باش ما يطلعولكش، واش كيكريو هذيك les pages ولا ما عرفت كيفاش ال plan. وترى بزاف ديال بزاف، وفين ما كطلع لي شي page كنبلوكيها، كنلقى page اخرى طالعه عاوتاني، ولا عجب. وكيمشيو لهذيك نعيم البدوية يدعيوها ويدعيو هذيك بنتها وهذا وهذا وهذا. راه اي واحد كيقول شي هضره اللي ماشي هي هذاك، راه خصنا نوض ليه الجمعيه. حتى انا الا قلنا شي حاجة ماشي هي هذيك. وشوف استقبال، والله الا استقبال اللي واعر واعر ديال بصح. فكرنا في الايامات ديال المونديال ديال قطر، وما شاء الله الرباط ورده وديما ورده. وكيف ما الناس ديك المرة كانوا خارجين على المظاهرات الصحة والتعليم، ها هما دابا واقفين مع المنتخب ومساندين المنتخب. وخرجوا شي وحدين او لا شي منتقدين كيقول لك لا عيب، علاش كانوا يخرجوا، علاش ما يخرجوش؟ يعني واحد الانجاز، المغرب دارت واحد الانجاز. اي حنا باغيين الصحة وباغيين التعليم، ولكن حاجة باينه، يعني هادو داروا واحد الانجاز خصك تحتفل بهم. شوف هاد الذكاء الاصطناعي شنو دار في الانسان. يلا ديما مغرب. الذكاء الاصطناعي اللي خرج وخرج على كل شيء. عرفتي واحد الفيديو اللي بزاف ديال بزاف العيالات في وسط الحمام، وراه كارثة هادي. شوف اغلبية، هذا اول حاجة كنشكروا سي جلاله الملك صلى الله عليه وسلم، جلاله عاب شوية عاب شوية. الله، اعوذ بالله من الشيطان، اعوذ بالله من الشيطان. محمد السادس، الله يجيب لي الله. حتى حاجة ما بغات تخرج. بزاف ديال الناس اللي كينتقدوا هذا السيد وكيضحكوا عليه بزاف ديال الامور. شوف راه صعيبة صعيبة بزاف، يعني تجي وانت تكون غادي تيشدك صحفي ويبغى يهضر معاك كاميرات وهذا، كتوتر بزاف ديال الامور، خصوصا ملي بغيت تدوي على الملك راه خص يكون كدوزن الكلام ديالك. دابا هذا السيد راه مع التوتر مع بزاف ديال الامور، يعني لا داعي الانسان يبقاو عليه، كل واحد شنو كيكتب عليه، كل واحد شنو كيعلق عليه. جاتني شي حاجة اللي عادية، حيتاش التوتر اللي خلى الانسان يدير بحال هكا. عمي سبع ناض ما يمكنش. ايوا شفتو، يا سلام. ما في اين مدينة خرج هاد السبع؟ خرج في الرباط ولا خرج في كازا ولا فين خرج؟ بلي واقيلا كازا هادي. ايوا كل واحد يقول لنا فين خرج هاد السبع، واش خرج في كازا ولا في الرباط ولا في مدينة اخرى. زعما شنو السبب اللي كيخلي العيالات الا بغات توشي عينها تحل فمها؟ شو هذا، شنو ما يدير هذاك بنتو؟ وهذه شي حاجة اللي تكي وتكي ديال بصح. كيفاش؟ واش زعما العيالات كلهم الا كتفرج فينا شي وحده تقول لنا واش انت ملي كتبغي تكحل ولا ما عادش كيديروا هادو، واش كتحل فمك؟ تخيل مع المغرب دا كاس العالم في 2017. شفتي كيفاش كانت ردة الفعل ديال الناس؟ تخيل المغرب دا كاس العالم، اش غيوقع في المغرب؟ متخيلوا. لا لا، هذيك صعيبة. شحال هذه كانوا كلشي كيقول هذا الكلام، ما كاينش واحد اللي يقول له واش المغرب يربح كاس العالم، وترى واخا تقول ليه ما عاد اين كاس. يقول لك لا مستحيل. المغرب تحتفل، ولكن بعض الاستوديوهات التحليلية ناري الهربة في دول اخرى عندهم عزاء وحزن شرشمهم. للأسف. في كل مباراة يخرجون في تيشيرت المنتخب الخصم للمنتخب المغربي. لا لا لا، لبس التيشيرت البرازيلي وخسر، لبس التيشيرت الكوري مناحس. وخسر، لبس التيشيرت الارجنتيني وخسر. سير. كل المنتخبات، وبقت المغرب. فوق السحاب مثل ما يقول لك اخواننا. الحمد لله يا ربي ما شجعوناش. والله الا قلت في واحد الفيديو، يعني ملي كان قبل ما يتلعب النهائي، كنت شفت واحد الفيديو ديالو لابس ال pull ديال الارجنتين، قلت صافي حنا غنربحو. الا رجعتوا للفيديو غتلقاوها، قبل ما نتربحوا قلت حنا غادي نربحوا، صافي ملي سجل الارجنتين حنا غنربحوا. يعني هاد الناس سبحان الله مناحس وما عرفوهاش هاد القضيه. الحمد لله ما عندهمش الذكاء، ما خدموش راسهم. لو كان خدموا الذكاء كانوا غيسجعونا وكنا غنخسروا. ايوا الحمد لله. بالكعبه. وكيحلف بالله. وحق من بعث محمد. مال؟ انا هو ابقص واحد كاين حاليا في السوشيال ميديا. راس السوق. راسو. ابقص واحد كاين في السوشيال ميديا، الحمد لله. يا سلام. ونجيبها لك بالتفاصيل ب les détails. كيفاش غيجيب له بالتفاصيل وبال détails؟ كيفاش انت راس السوق؟ واش انت وليتي حولي؟ فين خليتي هذا؟ فين خليتيني انا؟ فين خليتيني انا؟ هذا واش طايع على راسو ولا لا؟ داخل في السروال. وشوف على احكام كي دايرين، والله الا بزاف ديال بزاف. تخيل معايا الشمع، كتذوب الشمع وتكبوه في المسائل ديالها في الرئيس ديال الجزائر. والله ما نرحمك، اذا رحمتك بغيت ربي ما يرحمنيش. داخل في السروال. حشومه والله الا حشومه. مغربية وانت مغربي وكطيح بنت بلادك. ما تسميش نعس الشيطان، ما تسميش. ما تسمعني ما والو، انا قلت وشوف وغادكو هي. شوط شوطي بوه. مع راسك والله ما غنفذ، احترم راسك. هانا هانا. وسمحي لي. stop live. وسمحي لي على هاد الهضرة اللي هضرت معاك بها. سمحي لي، سمحي لي، يلا شوطي. عاوتاني لا، ما تقدويش، قولي سمحي لي. لي. قول سمحي لي. بزاف ديال بزاف عليه. حنا كنقولوا بزاف ديال بزاف، ماشي كنقولوا هكاك. الوالدين من المرض الخاوي. وقولي لي سمحي لي، ما نعاودش نهضر معاك. سمحي لي. قولي لي. سمحي لي، سمحي لي. يلا. زيدي زيدي. لا لا، ما فهمتش انا، والله الا ما فهمت. انسان كيكبر ببلادو، كيكبر ببنت بلادو، وهذا شوف كي داير صاحبي. وانت ما اش هاد الاحكام؟ كتلعبوا الاحكام، كتلعبوا الاحكام بدون اهانه لبعضياتكم، فهمتي؟ بهدل بعضياتكم بزاف ديال الامور، ولكن باش توصلوا واحد الاهانة فحال هكا راه ما كطيحش عيب راسك، راه كطيح اي واحد كيشوفكم كدويو بالدارجة كيقول المغاربة كلهم فحال فحال. يعني صافي غيدخل لشي site غتصيفط ليه ورده ولا شي لعيبة يقدر يبين لك اللي ما يبانش. والعجب اللي متفق معايا شاركونا الحديث. الميسي ما دخلش لدارو. بتاتا. ما دخلش للدار كاع. هو اتحمل المسؤولية في هادشي اللي كنقول. يا سلام. علاش؟ راه باش يجي منتخب المغربي ويدي لي الكاس، كاس العالم للمنتخب العربي، واش ما بكيناش رونالدو؟ كيفاش بغيتي ميسي غيدخل وغيدي النعاس وغيطيب نعاسو والمغرب دا لي كاس العالم؟ اخويا شحال كدير الكذوب؟ ميسي عام مسوق. ميسي خسر عليهم غير story وصافي، راه في ميريكا متكي تلقاه كاع ما تفرجش الماتش كاع غتلقاه قال لك بايت برا، ياك ما تسطى. علقوها بسكوش. عيان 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 عيان. سميكة بين لينا. ايوا شفتي القباص. كيفاش قنعوا باش لصقوا في الحيط بحال هكاك؟ ترى القباصه راه اللعب ديالهم كثار من البناية. كنا كنعرفوا البناية، في الاخر طلعوا حتى القباصه. يا سلام، معلق لينا سيد تما. مبروك عليكم، وحققتوا شيء ماشي سهل، واول مرة تصار لتاريخ افريقي عربي، شرفوا راس الكره الافريقية وراس الكره هادو قبل ما نربحوا كاس العالم الناس ديال الجزائر. ما لا التتويج، حاجة اللي ما درناها حتى عربي ان شاء الله يديروها. انا والله فرحت لهم من قلبي. انا جد سعيد بهذا الفوز، كانه الجزائر، وهذا الفوز يشرفنا كعرب كافريقيين، كاول فريق يلحق النصف نهائي البطولة، الحمد لله. وتحياتي لكم الاخوان. وهكا نحنا نبغيو بعضياتنا، نبغيو بعضياتنا، نكون متاحتين مع بعضياتنا في السراء والضراء. فحال مثلا الجزائر ملي كانت ديك المرة لعبه في كاس افريقيا، كنا حنا كنشجعوه عادي، فحال كنعتبروه منتخب تاعنا، كنعتبروه منا حنايا، فهمتي؟ ما عجبناش الحال ملي كنشوفوا داك المذيعين، ولكن مزيان ملي داروا معنا هاد القضية وما شجعوناش، حيتاش هما منحوسين. داروا معنا المزيان، اي فرقه كيلبسوا التوني تاعها وكتخسر. تحياتي لهم. المغاربة. نعيمة البدوية. اللي ما نجحوش مبروك عليهم. أرجنتين. هادي ما مغرب. حنا كنا مع المغاربة. وحتى الفرقة اللي خسرت. حتى هي كنحييوها وكنتحيوها. حتى اللي خسرت هي نحييوها. ماشي غلط. الكره سويرتي. الكره ماشي غلب، راه سويرتي زهار. زهر ومريشه. ماشي غلبتيني ولا غلبتك. حنا ما كنضربوش بالبوني ولا كنضربوا، لا. الكره دماغ والكره سويرتي والكره زهر. كلهم سيبقاو رجال، قد اللي سقطوا قد اللي نجحوا، كلهم رجال. المحلله ديالنا شو سميتها، نعيمه البدويه، يا سلام سلم وصافي. يعني خاصها تمشي للرياضيه هذه ولا تحل شي بلاطو تما وبدا تحلل الكره القدم، يعني كتقول لك اللي خسروا ماشي رجال. والله الا اللي بزاف ديال بزاف، والله ما تبقى في هذا المحتوى، تبقى تحل المباراة. ولا يبقاو يسبوا في بعضياتهم بزاف ديال الامور، هذاك الشيء ما بغيناش ديال بصح. الاخوان الى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. حاجة واحدة اللي بقى معنا حتى لهنا، سمعت باللي بالنسبة حكيم زياش جا الوداد، هو الصح ولا كيفاش ال plan؟ الا كانت المعلومة صحيحه اكدوا لينا، وتحياتي لكم. ما تنساوش بارطاجيو لنا الفيديو، خليونا تعليق. وحاجه اخرى، بغينا هذا الفيديو يوصل 10,000، ممكن او لا غير ممكن ما عرفناش، بيدكم نتوما اي حاجة.